بعتقد واضح اني ما بركض لو بدها تكون فرصة العمر. بس ب 12 تشرين الثاني نازل اركض ب Blom Bank Beirut Marathon. في كتير قضايا بتخلي يلي ما بيركض يركض. تسجل اليوم بفروع بنك لبنان والمهجر واركض للقضية يلي بتختارها.